الله اعف عنا يا الله. اللهم إن عصيناك فإنا نحبك يا الله، إن عصيناك فما عصيناك استخفافا بحقك فأنت العظيم وأنت الكريم، ولكن غلبت علينا أنفسنا الأمارة بالسوء. اللهم فاغفر لنا. سبحانك ما أرحمك بنا، سبحانك ما أحنك علينا، سبحانك ما أحلمك بنا. أنت أرحم بنا من الأم بولدها، أنت أرحم بنا من الأم بولدها. نعم الرب أنت وبئس